آه يا ابن آدم لو أن تدرش وراك أبد ما ظليت مغرور بهواك. آه لو أن تدرش كثر عرض القبور وكثر طوله وكثر غمق الحفور، بعد ما سولف لك إش قد وإش كثر وانت ما تندل جبلتك من قفاك. آه لو أن تدرش كثر وزن التراب اتشل عليك وصارت احلامك سراب، عفت ذيكه وعمرت دار الخراب وصحت انا وما نظرت لمستواك. لو انت تدري اذا ردوا هلك ووحدك ظليت ما حد يوصلك. لو انت تدري اذا ردوا هلك ووحدك ظليت ما حد يوصلك، عقب ذيكه الفنطزن دار الفلك يلجن التلو الزلم دهرك لواك. شلون حالك لو شفت جسمك ضعف والتوى لسانك وعن وضع اختلف، لا ينفعونك عمام ولا سلف ولا بعد تقدر تحصل مبتغاك. شلون حالك من تغمض عيونك واهلك وكل ناسك يعوفونك، من عقب ما كانوا يشمونك نتن تصبح بعد ما ينشم هواك. شلون حالك لو عفت بيت وذخر وعفت دار خلصت بيها العمر وعفت ما لميتهن بيض وصفر وطشروهن عقبك ومو شبر ضاك، كنت تحسبهن وتفرح بالحسب وتبخل عليهن بزادك والشرب، كان ظنك يخلصنك من ذنب وانت ما تدري الدهر بيهن بلاك. باشر يوقفونك احسبهن تعال، خلصتهن وين؟ جاوب على السؤال، بدرب الاعوج لملمتهن لو حلال. باشر يوقفونك احسبهن تعال، خلصتهن وين؟ جاوب على السؤال، بدرب الأعوج لملمتهن لو حلال، لو قبل ما تنتبه دهرك طواك. شلون حالك من ينزعون الهديم وتصبح قبال الخلق عار الجسد؟ خلنا ذكرك أذكرك، خاف ما عدك علم، حلها بيدك كل شي ما ينفع وراك. شلون حالك من يحضرون الجفن والقوائم للحساب تحضرن وقبل ما يحجون بيهن سولفا بلا جواب تلعثمت شنه الولاك؟ شبيك ما تحجي يا ابو لسان الطويل؟ اتشان ما ينثني بالوادم يعيل. شبيك ما تحجي يا ابو لسان الطويل؟ اتشان ما ينثني بالوادم يعيل. شلون حالك غاد من تصبح ذليل وشنه عذرك غاد لو منكر ولاك؟ شلون حالك لو بلش بيك النمل وانت عريان ولدغ ما ينحمل؟ صعبة والعباس موقف مو سهل، شنه اللي يخلصك شفيعك لو نساك؟ راح ادليك بدرب ما تدري بيه، اذكر حسين بحزن والطم عليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. راح اذكرك درب ما تدري بيه، راح أدليك بدرب ما تدري بيه، اذكر حسين بحزن والطم عليه. طبعه يفقد صاحبه وينشد عليه ويمحي كل ذنوب عمرك لو لقاك. آه يا ابن آدم لو أن تدرش وراك أبد ما ظليت مغرور بهواك. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.